بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هي الموديلينج ان ستيت سبيس. قبل أن نبدي بشنو هو الستيت سبيس، راح نقول الستيت سبيس هو عبارة عن تمثيل السيستم بواسطة first order differential equation. سابقا مثلنا السيستم بواسطة الترانسفير فانكشن. الترانسفير فانكشن يعني أخذنا الديفرنشال ايكويشن ومن ثم أخذنا لها اللابلاس ترانسفورم وأخذنا relation between output and input وكل الانيشال كونديشن زيرو وطلعنا ترانسفير فانكشن، وبالتالي تعاملنا ويا السيجنالز الموجودة بالسيستم وممكن ضرب السيستم ضرب جبري، والنتيجة الأخيرة ناخذ اللابلاس انفيرس ونطلع الريسبونس مالتنا بالتايم دومين. اليوم راح ناخذ الهاي اوردر ديفرنشال ايكويشن مثلها فيرست اوردر ديفرنشال ايكويشن. الموديلنج ان ستيت سبيس هو يعود للموديلنج كنترول ثيوري، بينما الترانسفير فانكشن تعود للكونفنشنال كنترول ثيوري. الموديلنج كنترول ثيوري الحقيقة هو is applicable to multi input multi output system، بينما الكونفنشنال هو applicable فقط للسنجل انبوت سنجل اوتبوت سيستم. الموديلنج كنترول سيستم ممكن تطبق على اللينير والنون لينير والتايم انفاريانت والتايم فارينج، بينما الكونفنشنال كنترول او الترانسفير فانكشن تفيدنا فقط في applicable to linear time invariant system، فقط للlinear time invariant system، بينما هنا بدنا نشوف linear non linear time invariant والtime varying system. الموديلنج كنترول theory أو state space is essentially a time domain approach، يعني نفسها هي differential equation ونحلها بالحاسب ونطلع يعني نحلها بواسطة time domain، بينما conventional control theory يعني عن طريق transfer function هي عبارة عن frequency response أو frequency domain approach. ليش؟ لأن احنا ناخذ لأن اللابلاس هي عبارة عن complex variable. هسه نعرف الستيت. The state of dynamic system is the smallest set of variable، يعني أقل مجموعة من ال variable such that the knowledge of these variable at t equal t naught، معرفة هذه ال variable في ال initial condition together مع with the knowledge معرفة ال input at t equal أو تساوي أو أكبر من t naught، يعني خلال فترة الاشتغال. إذا عرفنا الانيشال كونديشن والانبوت خلال فترة الاشتغال ممكن أن نوصف تصرف السيستم. ممكن أن هذا تفيدنا هذه الأقل مجموعة من الفاريبل توصف لنا تصرف السيستم خلال فترة الاشتغال. والستيت عادة احنا الفاريبلز اقل مجموعة من الفاريبل عادة نسميها x1 x2 x3، او مثلا بالنسبة للتيارات التيار الاول التيار الثاني التيار الثالث او الفولتية اولى فولتية ثانية، كلها عبارة عن variables. الفاريبلز هنا راح نسميها بالستيت سبيسز او الستيت نسميها x1 x2 x3، يعني مثلا x1 يقابل الاكس، الاx2 يقابل الواي، الاx3 يقابل الزد، وهكذا. الستيت vector is a vector that determine uniquely the system state xt، قلنا الستيت xt for any time t أكبر أو يساوي 0 زين. once the state at t equal t naught، يعني معرفة الستيت بالinitial condition ومعرفة الانبوت خلال فترة الاشتغال at for t أكبر أو يساوي لنا t naught. إذا عرفناها راح نقدر نعرف كل ستيت، وهذه الستيت أكيد منها قسم يمثل الأوتبوت، قسم يمثل أي حالة بالسيستم. state space. الستيت سبيس هو ان dimensional space. نعرف احنا عندنا 2 dimensional مثلا الكارتيزيان، مثلا كارتيزيان عندنا 2 dimensional xy، وعندنا مثلا بالكارتيزيان عندنا
3 axes الاكس واي واكس زد، هاي راح نسميها مثلا بال 2 dimensional x1 و x2 مكان x y، ومثلا 3 dimensional x y z. طبعا احنا ال 2 dimension توصف لنا مثلا البلين، مثلا ال 3 dimension توصف لنا المجسم، وعندنا مرات نستخدم فد بعد رابع اللي هو مثلا التايم، مثلا فد مجسم يمشي بالفضاء، فهذه راح تصير مثلا عندنا 4 variable. هذه ال 4 variable ممكن راح نسميها x y z t، راح نسميها x1 x2 x3 x4. هنا راح نقدر أكثر من 4 5 6 7 هو n dimensional space. ال state space equation الحقيقة عندنا معادلتين بال state space equation، وهذه المعادلتين بال state space equation بها 3 variables. الفاريبل الأول هو input variable، وعندنا ال output variable، وعندنا ال state variable. هذين هن المعادلتين اللي تخص ال state space. هذه هي المعادلة الأولى اللي هي عبارة عن first order differential equation، واحنا نعرف هذه ال x vector يشملنا x1 x2 x3 x4 x5 حسب الدايمنشن مال السيستم، الاوردر مال السيستم. اذا كان السيستم الاوردر مالته 2 يعني راح نحتاج بس x1 و x2. اذا كان السيستم الاوردر مالته 3 راح نحتاج x1 و x2 و x3. وهذه ال u of t هذه هي الانبوت، وهذا هو ال y of t. اذا هذه هي المعادلة نسميها ال state equation، وهذه هي نسميها output equation. هذين المعادلتين الاثنين هي تمثل لي state space equation. هذا هو ال state، هاي differentiation مال state، وهذا هو ال state، وهذا coefficient مال state، وهذا coefficient، هذا coefficient مال هذا الانبوت، وهذا c هو coefficient مال هذا ال state، وهذا d هو coefficient مال الانبوت بالنسبة لل output أو الإيكويشن اللي تخص لي output. الستيت سبيس بعدة أشكال ولكن يحتوي على نفس ال variables. زين، عادة الانتجريتر اللي أحتاجها هو راح يساوي لنا الأوردر مال السيستم. ليش؟ يعني إذا السيستم ثيرد أوردر راح أحتاج 3 معادلات فيرست أوردر، وحل الديفرنشال ايكويشن فيرست اوردر ديفرنشال راح احتاج 3 تكاملات، اذا 3 انتجريتر احتاج. الحقيقة هذه هي الستيت سبيس ايكويشن، الستيت سبيس ايكويشنز. هذا الاي عادة نسميه ستيت ماتريكس، والبي نسموه الانبوت ماتريكس هذا البي، والسي عادة نسموه الاوتبوت ماتريكس، والدي يسموه الدايركت ترانسميشن ماتريكس. هسه راح نشوفه بالرسم شلون. وهذا الاكس هو ستيت فيكتور، والواي اليو هو الانبوت فيكتور، والواي is the output vector. هسه لو نشوف هذين المعادلتين، هاي المعادلة الأولى نسميها state equation، والمعادلة الثانية نسميها الاوتبوت equation. شلون نرسم الستيت equation؟ هاي الاكس دوت إذا كاملها تطلع لي الاكس، هذه الاكس دوت أكاملها يطلع لي الاكس. هسه الاكس دوت من تكون من اي اكس زائدا بي، اذا 2 تيرم تمثل لي الاكس دوت. اذا اخذ هذا الاكس دوت اسوي سميشن ل 2 تيرم، هذا التيرم الاول وهذا التيرم الثاني، او هذا الاول هذا الثاني مو مشكله، اثنينهن اجمعهن. هذا عندي الانبوت، هو عاده الانبوت يكون خارجي، اخلي الانبوت اضربه بي راح يصير عندي بي يو تي، هذا الحد الاول بي يو تي، هذا الحد الاول. الحد الثاني انا عندي هذا الاكس اضربه باي يطلع لي الاي اكس تي، اجمعهن هاي وهاي يطلع لي الاكس دوت. زين، هذا هو الاكس. بالنسبة للواي، الواي هو عبارة عن سي في الاكس تي زائدا دي في اليو اوف تي، هم من حدين. الحد الاول الاكس نضربه في السي يطلع لي هذا الحد الاول. الحد الثاني هذا الانبوت اضربه في الدي راح يطلع لي، واجمعهن يطلع لي الواي اوف تي، شكرا جزيلا.